مساء الخير، مرحبا بكم في محلات المطبخ التركي المتواجدة بولاية شلف التي وعدتكم بإذن الله كل يوم جديد. قد ميزوليخا وريلهم لو نوفا لاريفاج تاعنا. مرحبا بكم، دخلونا هكا دي بلاطو تاع لي كاطو تاعتي بزاف هكا دي برودوي شابين. فوالا داير 2200 220000 لي دو بياس، موديل شباب بزاف. دخلنا غير ضربت هذا الموديل 220000 لي دو بياس، سوا ديرو فيهم هكا تي، سوا ديرو فيهم كوفي، سوا ديرو فيهم دي كاطو كما تبغوا نتوما. 220 شابين، مرحبا بكم. كذلك عندنا نوفا لاريفاج هكا دي سيرفيس كما راكم تشوفوا، سيرفيسا كوفي، سيرفيسا تي، بزاف من التي. نبداو لكم بسم الله بهذا لو موديل. موديل سامبل ما شاء الله شباب بزاف. داير لو بري تاعو 590000 كومبلي. وريهم يشوفوا، ها هو قدم افونسي وريهم. موديل ما شاء الله شباب بزاف 590000. ها هو لو موديل في الفير توب. كاين كذلك دوزيام تاعو في الروز لو ميم بري نورمالمون 590000 لو ميم بري. موديل شباب بزاف. كذلك دخلونا دي سيرفيس هكا كيما هذا تاع الجلوبال. هذا الموديل شباب بزاف ولو بري تاعو دخل مليح بارابور اللي كان 550000 كومبلي. 550000 هذا فيه بالاورانج وهذا فيه بالروز. موديل ما شاء الله مرحبا بكم. 550000 5500 دينار. موديل ما شاء الله شباب بزاف مروعه، مرحبا بكم. كذلك دخلنا هذا السيرفيس تاع 728 وهذا ديال 1 مليون 38 مليون 38 الف. موديل ما شاء الله. ها هو تاع 550 بريزونتي ما شاء الله باهي تبارك الله عليه، موديل باهي. كذلك دخلونا ميم كيما هما دي زاسيات تاع لي كاطو. ها هما وري لهم زليخه يجو 6 بياس صغار شابين بزاف باهيين بيان فيني. باتيسيري كاطو لي فرويتو 6 بياس وواحد كبير. لو بري تاعهم 430 كومبلي 430000 ما شاء الله عليهم باهيين. 430000 كيما راها لا كام كومبليتمون. مرحبا بكم. هو الموديل. كذلك هادو سي بون كملنا. هذا الموديل راكم شفتوه تاع 450000 ريال ماركازو اللي خيشوفوه شباب بزاف اللي بزاف بغاوه وداو منه 450000. موديل باهي. كذلك كاين هذا 450000 مدام، مرحبا بكم. موديل شباب. كاين هذا كذلك ديال 400 450 مرحبا. كاين هذا الموديل كذلك شباب الله يبارك عليه 450000 باهي. كاين كذلك هذا الموديل 450000 ديجا. هذا راه باقي فيه 2 بياس ولا 2 بواط ولا توب. كذلك كاين هذا الموديل لو بري تاعو 450 510 510000. هذا باقي موديل ما شاء الله توب. هذا سي بون. كاين هذاك تاع هذا شحال 450 450. هذا ثاني ما عندنا ما نقولوا عليه. ها هو هذا داير 300000 ثاني شباب ولو بري تاعو شباب 300000 مدام، مرحبا بكم. ها هو الديزاين تاعو. كذلك كاين هذا 300000. كاين هذا لو بري تاعو داير 378000 هذا الموديل. ها هو هذا راه في الكمال مقناش باقي فيه 2 بوط ولا 378. كذلك كاين هذا الموديل شباب بزاف داير 335000 335. كاين هذا 378. كاين هكا دي زاسيات تاع كاطو تاع تمر تاع حلوى دايرين 58000. كاين هادو صالات فروي لا كريم معجون شوكولا اللي كيما تبغوا تستعملوهم نتوما بالنوار منا شابين دايرين 135 135000 هادو شابين بزاف. كاين هذا الموديل داير 105 105000 105. كاين كذلك هذا لو موديل منا نروح يوري لهم منا. هذا الموديل داير لو بري تاعو، اصبروا نشوف لهم لو بري موش هنا افيشي. اصبروا نشوفوا لو بري تاعو وين راه. ماهوش فيه داير 635 635000 هذا الموديل. ها هو موديل توب اللي بالبريق بالسكريات تاع الحليب. كاين هذا كومبلي فيه قهوه حليب قهوه كحله فيه تاع السكريه تاع الحليب كلشي ديال 1 مليون 160. موديل الله يبارك عليه باهي. ميم فيه تاع لي كاطو واحد كبير و6 سايد صغار. وريلهم زولي يشوفوا بيان قبل ما نوريلهم. ها هو لو موديل، مرحبا بكم.
كذلك كاين كيما هو ما فيش لي زاسيات ديال 828 كومبلي. هذا لو موديل هذا 1 مليون 160. كاين هذو لي موديل من الناس وريناهم لكم. كاين هذو لي موديل كاين هكا كيما هو فيه غير قهوه حليب شباب بزاف داير 525. اللي ما يحبش لي زاسيات والبريق ما يستعملوهش لا ماجوريتي على بالي، مرحبا بكم. لو بري تاعو 525 كومبلي قهوه حليب. كاين هذا 575، كاين هذا 575 تاع اتاي ما شاء الله عليه 575 575 575. نقول لكم مرحبا بكم في محلات المطبخ التركي. كاين منا لاسويت هكا ثاني داير 828 828 كومبلي. كاين هذا الموديل باهي الله يبارك عليه شباب تبارك الله عليه، موديل باهي. لو بري تاعو داير 635 لو بري 598 غلطت لكم 598 وهذا 638 ألف. صبروا نشوفوا لو بري اكزاكت 635 هذا وهذا 598. هكا قلت لهم لو بري تاعو. الى هنا نقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر. دخلنا هذا لو نوفا لاريفاج سيرفيس اطابل كومبلي. فيه 75 بياس 75 قطعه. فيه 8 بول 8 غرفيات تاع لا سوب تاع حريره موديل 3 دي ما شاء الله الديسان تاعو. فيه 8 كرو وفيه 8 بلاص صغار. ها هما ها هو الموديل. وفيه 8 تاع لا سالاد موديل ما شاء الله. مرحبا بكم. ان سيرفيس كومبلي 75 بياس. مرحبا بكم. ها هما بريزونتيين. فيه ان اوفال واحد اوفال تاع اورديف تاع لي فيليتيتو كبير ما شاء الله. فيه كذلك هذا شالاديي ديروا فيه هكا عيش ديروا فيه طعام ما شاء الله. شوفوا الديسات تاعو كي باهي موديل تحفه ما شاء الله. وفيه السوبيير بالكوفرتور تاعها لا سوبيير فوالا. هذا طاقم كله فيه 75 قطعه 3 ملايين و420 الف. مرحبا بكم. وفيه هكا بورت سيرفيت تاع مشاور. فيه واحد هذا صوصيير هذا ولا ديروا فيه الحليب. فيها هاو صوصيير ديروا كراتان هكا مع لاصوص ولا ديروا حليب ولا ديروا عسل ولا ديروا هكا ماء ولا ديروا حاجه. فيه هكا واحد صغير اوفال صغير كديروا فيه كيما نقول لك حميص ولا زيتون ولا حاجه صغيره. وفيه دو هكا تاع الملح زوج تاع الملح فلفل. وفيه بريق توجور بريق ما ينساوهش. ها هو مرحبا بكم موديل توب ما شاء الله. كذلك نروحو لكم لا سويت. وفيه كذلك سكريه اللي دايما ما تنساش. اصبروا نوريها لكم. ها هي سكريه ما شاء الله. مرحبا بكم. كذلك كاين هكا
هذا لو موديل تاع كوفي نوار، ها هو مرحبا بكم. وفي هكا تاع كوفي اولي مرحبا بكم. هذا لو نوفال اريفاج تاع السيرفيس هذا الموديل. كذلك كاين دوزيام موتيف، ها هو الموديل ما شاء الله. لو بري تاعو 3,420,000 لو ميم بري، مي ديسان يختلف نهائيا على النوع الاخر. فيه كذلك 88، فيه هكا سكريه، فيه هكا سوسيال، فيه اوفال صغير، بورت سيرفيت، فيه تاع الحليب، فيه البريق، فيه لاسوبيير، فيه دو تاع الملح والاحرار، فيه وي بول، شوفوا الله يبارك الديسات تاعهم، فيه وي كرو، وفيه وي بلا صغار وي بلا كبار. ها هما توب توب توب، مرحبا بكم. وفيه لاسوبيير، وفيه هذا هكا شراديي، وفيه اوفال كبير تبارك الله. موديل كومبلي فوالا 75 بياس. وريلهم بيا يشوفوه، هذاك لو موديل قدام عندهم وريلهم موديل ما شاء الله. كذلك راح عندنا لا سويت، هذا لو موديل دوترو موديل وريناهم هنايا. شوفوا تحت معنا الموتيف هذا بالفير، هذا جاي بالدوري طوب متحوف ما شاء الله، ديال 3,420,000. ان سيرفيس كومبلي فيه 75 بياس، 75 قطعه. مرحبا بكم. فيه لي كرو 8 بياس، 8 بياس لي بول، 8 بياس بلا صغار، 8 قطع بلا كبير، صافي كلشي 75 قطعه. فيه توب، هذا اللي عجبني انا الله يبارك متحوف. شوفوا ما شاء الله تعيش هكا في البرد ولا طعام ولا ما شاء الله. موديل مانيفيك. فيه كذلك اوفال، توجور لوفال تاعه ها هو بيان فيني. وفيه كذلك سوبيير هكا بالكوفرتور تاعها توجور. عندنا كذلك فيه لاغام، فيه كلشي كاع لا سويت تاعو. وري لهم بورت سيرفيت هكا، بورت لي تاع الحليب، صوصيات اوفال صغير تاع الملح، بريق. فيه هكا شوفوا موديل توب. كذلك السيرفيس كور باقي هادو لي دو موديل 470,000 الى ماش مبيوعين الله اعلم. كذلك عندنا هذه دايره 420,000. ها هو الموديل، حاجه اكسترا الموديل الله يبارك باهي 420,000. مرحبا بكم. طواجين هادو تاع ايطاليان، هم غرافيين مات ان ايطاليان، فخار ايطالي تاع فور وفوق النار يستعملوا على دو. موديل ما شاء الله. كذلك كاين هذا لو موديل تحتاني هكا كما راكم تشوفوا فيه هذا السيرفيس. هذا تحتاني تشرو كما تحبوا نتوما بلا بياس، سوا سيرفيس كومبلي 545، تحبوا بلا بياس يتباع. لا سوبيير وحدها كما هكا 135 كما تحبوا نتوما. كاين هذا السيرفيس كومبلي 1,050,000 كما راه كومبلي. كاين تاع 600,000 هذا الموديل، هذاك 1,050,000 كومبلي. هذا 700,000 كومبلي 720. هذا 728 كومبلي. هذا 590,000 كومبلي. هذا 600,000 كومبلي. هذا 290,000 كما راه ناقص فيه لي بول. هكا 700,000 كومبلي. هذا 700,000 وهكا 338. وهذا 3,095,000 كما راه منا. مرحبا. كاين هذا نكمل لكم لا سويتش، بزاف سقساوني عليه هذا الموديل. راه متوفر في محلات المطبخ التركي. باقي فيه هذا الاخير 1,980,000 ميان. سيرفيس ما شاء الله تبارك الله، حاجه توب اكسترا اكسترا اكسترا. مرحبا بكم. لي كاري راهم ديسبونيبل هذا الموديل. هذا الروز راه كاين فين مابقاش فيه بزاف، داو منه الحمد تاع ديكوراسيون تاع الواد. شوفوا هذا اللي شعلنا لكم ما شاء الله باهي توب. مرحبا بكم. جاي بلون كاسي. كذلك دخلوا له دي فلور. هذا الموديل بزاف يسقسوا عليه، رانا يوميا الحمد لله نجيبو يكمل الحمد لله يا ربي. موديل ما شاء الله داير 298,000. موديل توب، فيه الروز فيه الجون. دخلنا هذا اكسترا ما شاء الله، وين طلع لكم تحطوه داير 292,000. دخلنا هذا 270,000 الله يبارك 295. دخلنا هذا 292,000. دخلنا هذا النوار تاع لي كولوار تاع لي صالون لي اولي تو داير 275. هذا 292,000. كاين هذا الله يبارك كذلك فاني توب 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 295. كاين هذا الروج بالبلون فان قليل اللي يعرف له ديال 270. هذا 292,000. هذا 298,000 هذا لو موديل. كاين هذا 248. وري لهم زولي يشوفوا بيان لو موديل توب. تروح تخطب هكا واحده ولا ديري معاك قول لي باش هذاك ناتشوري تو صافي تسدوا عند هذا كي تديروا معها. مرحبا بكم. كاين هذا لو موديل كذلك دخلنا ديال 85 في صال دو با لي كويزين. مرحبا بكم. كذلك
دخلونا هكا دي سيبور كما راكم تشوفوا دي هكا إليمون 275,000. طابل دو كوان 255,000. دخلنا هذا كادر ديكوراسيون كما راكم تشوفوا تاع لي صالون تاع لي اور تاع لي شامب دو كولوار تو داير 115,150 دينار، حاجه شباب كذلك. عندنا لا سويت هذه كنشوف فيها تاع 435 في البلون. طابل دو كوان هذه دايره 238 سامبل، خلينا لكم هكا بتبان. الكادر هذا 3 دي ديال 515,000. شوفوا هذا ديكوراسيون تاع لينا هذه، مرحبا بكم عندها ومرحبا بكم عندنا كاع. مرحبا. هذا 880 لا سيري كومبلي. كاين هذا 515,000. لي فيوز راكم تشوفوا اشكال انواع دي بري ميلتي فاريي. مرحبا بكم، كل واحد على حسب المدخول تاعو باذن الله. دائما لازم نساوي كاع الناس. مرحبا. كذلك دخلونا هكا دي بياس تاع ديكوراسيون هكا دي بوكي دو فلور دي موديل ما شاء الله. دخلنا في الكري هكا كما راكم تشوفوا 275 ما شاء الله باهي عليه. شوفوا الله يبارك. الموف بالكري صافي اكسترا ميكس خرج شباب بزاف. دخلنا هكا هذا ديال 265 موديل توب شباب بزاف. دخلنا هذا 275,000. شوفوا الله يبارك. هذا لي سال دو بان لي كولوار كما تحبوا سورتو لا سال دو بان تجي ما شاء الله. شوفوا الحجره لي روشي جاي سامبل 185. شموا ريحتو شباب بزاف هذا الموديل. مرحبا بكم. دخلتنا هذه لا كولور اللي جامي جبناها اليوم. مرحبا. دايره 275 كيما راه كومبلي بوكي دو فلور. مرحبا. كذلك هذا موديل شباب داير 185 لي سال دو بان. هذا 275,000. هذا لو موديل نوار. دخلنا هذا نوار روج بالنوار داير 265 بالبلون شباب بزاف. شوفوا الله يبارك. نوري لهم 265,000 هذا لو موديل. دخلنا كذلك هكا اونغري. هذا لو موديل ديال 275 275. دخلتنا هذه لا بلون تاع لي كولوار تاع لي اولد شابه بزاف بريزونطو بها ديال 205,000 205,000 هذا لو موديل. مرحبا. لي ميروار كذلك لي فوانيس كما راكم تشوفوا. هذا الموديل ديال 1,080,000. هذا ديال 825 3 بياس شباب بزاف. هذا 825 اون ارجنتي جاي للنوار ديال 825 لهم بيازوليخا. كاين هذا ديال 1,080,000. لي شيميني راها كاينه. هذا الموديل تاع 350,000 سيتو سي لو ديرني ما شاء الله. كاين هذه لا لامب فان جايه بيان اتيرون ديالها 125 هكا 132 135 لي دو بياس 150 لي دو بياس 125 هكا 225. هذه 312,000 سيري كومبليت كيما راها هكا 312,000 سيري كيما راهي كومبلي. وهذا لو بي تاعو 2250 دينار لو موديل هذا. كاين عندنا كذلك هادو لي فيرابي ديكوراسيون دايرين 285 3 بياس سوا الارجون بالروج سوا دوري بالروج سوا الروز بالارجون سوا هذا اللي ناقصه فيها حبه الروز بالدوري. كاين ارجون بالروج وكاين الدوري بالروج. مرحبا بكم. عندكم لو شوا بزاف في محلات المطبخ التركي. انا نقول لكم السلام عليكم. تكملوا الفيديو مع الاخت زليخه. كملوا لهم وصفتي. لي جوتي معنا دوكا